السلام عليكم الاخوان. غنشوفوا اليوم ان شاء الله كيفاش نصاوبوا اون ديسيني واحد الشيما ديال واحد الكوفري دي سي فوتو فولتايك، وخصوصا الكابلاج ديال الكوفري دي سي. ناخذوا ديال 4 ديال لي سترينغ. اولا نمشيو للكومبوزون، ناخذوا فيوز. اولا يكون عندنا الفيزيبل فيوز بوزيتيف سترينغ الاول، ثم البوزيتيف سترينغ الثاني، والبوزيتيف سترينغ الثالث، ثم البوزيتيف سترينغ الرابع، ثم نيجاتيف سترينغ نيجاتيف سترينغ 2، نيجاتيف سترينغ 4. ثم نذهب او نمشيو الفوتو فولتايك، ثم نختار ديجانكتور. اننا اختارينا في هاد الديسان ديال الشيما الكتريك ديال كوفري دي سي فوتوفولتايك ديال 4 ديال السترينغ. بعد ما اختارينا 4 فيزيبل دي سي اللي غيكونوا في لي بول بوزيتيف، و 4 فيزيبل اللي غيكونوا في لي بول نيجاتيف، واختارينا الريبارتيتور اللي غنجمعوا فيه لي بوزيتيف، والريبارتيتور اللي غنجمعوا فيه لي نيجاتيف. كما هو معروف ان على الكابلاج اللي في الفيزيبل دائما كنبداو من ثم بوزيتيف سترينغ الثاني،
يمشي للريبارتيتور ديال الانجيليك تاع المونوفازي. بالنسبه للديبار ديال الفوتوفولتايك، السترينغ الاول غيدخل الفيوز الاول، الثاني الفيوز الثاني، الثالث الفيوز الثالث، الرابع الفيوز الرابع، بطبيعه الحال لي بليس ديالهم. بالنسبه للنيجاتيف ديال السترينغ غيدخلوا ثاني لي فيزيبل ديال لي سترينغ نيجاتيف، واللي غيتجمعوا تما في الريبارتيتور او في الجوج دبار اللي كاينه في نفس الريبارتيتور ديال الانجيليك اللي تخصصات انها تكون نيجاتيف. فهاد الشيمة هي مهمة بزاف، لذلك يجب التركيز، لأن خصوصا المود ديال الكابلاج ديال الديجانكتور سولار، لأن في عنده دو مود ديال الكابلاج، والطريقة باش كيتكابلا يعني طريقة مهمة بزاف. كاين طريقتين، حنا غنستعملو الطريقة الأفضل والمستعملة يعني في كثير من التطبيقات خاصة بالأنظمة تاع الطاقة الشمسية. بالنسبة الديجانكتور ديال كات بولار يكون على التالي. كنجيو هنا كنشانتيو هاد الجوج، كنديرو واحد الكابل ديال الديس، ولا بالنسبة لهاد قطر السريك كنديرو ديال السيز. كنشانتيو لي بول نيجاتيف ونشانتيو تاني لي بول بوزيتيف بالكابل اللون الاحمر او الاسود. يعني دائما نستعمل جوج ديال الالوان في الكابلاج ديالي في الفوتوفولتايك، وذلك هذه هي الطريقه ديالو ديال الكابلاج. غادي نشوفوا كيفاش ندخلوا ديس. كنجي هنا وكناخذ لونطري ديالي ديال ديسي من الريبارتيتور البول بوزيتيف وكندخلها هنايا، وكنجي هنا وكناخذ لونطري ديالي ديال النيجاتيف تاع النيجاتيف، يعني اشنو كيوقع هو ان كيجي الضوء الكورون، كيجي الكورون نيجاتيف كيدخل البول الاول كينشانت في دوزيام بول وتيخرج من هنايا غيمشي لك اللون ديال اللور. كذلك كمثال البول بوزيتيف كيدخل تيخرج وتيمشي اللون ديال اللور. بالنسبه للون ديال اللور ناخذ اون ديال اللور
دائما كنجيب الكابل ديالي البوزيتيف، الكابل ديالي البوزيتيف البوزيتيف ديال اللونديلور، والكابل نيجاتيف كذلك البول نيجاتيف ديال اللونديلور. هنا غنجيبو البوزيتيف ديالنا بعد ما دوزنا النيجاتيف. هكذا درنا الكابلاج ديالنا اللونديلور. نشوفو لي سترينغ، ناخدو حاليا بقات لينا البارافودر. يتم تركيب البارافودر يعني في القرب ديال كنجيب لها البوزيتيف، ثم كنجيب لها النيجاتيف، ثم خاصني الميزالاتير الخاص بالبارافودر. دائما فكان هذا هو الكابلاج ديال الكوفري ديال الديسي. الكوفري ديال الديسي اللي يتكون من لي فيزيبل بوزيتيف و لي فيزيبل نيجاتيف ريبارتيتور باش كنجمعوا هذه 4 سترينغ. بحال ما عندك سترينغ واحد انك ما كتستعملش الريبارتيتور لان سترينغ واحد، من بعد ديجانكتور ثم البارافودر. يوجد مشكلة بالحاسوب. طارت الشيمة الحين واضحة. كات ديال الفيزيبل
بوزيتيف و 4 نيجاتيف ريبارتيتور دير البوزيسيون بوزيتيف و البوزيسيون نيجاتيف و بارافوتر ثم ديجانكتور برينسيبال و لونديدور، يعني لتوضيح فقط لونطري و السورتي ديال تاع الديجانكتور.